مسكته. فيديو النهارده هو رحله استكشاف وصيد مميزه مسكنا فيها انواع مختلفه من الزواحف والمفصليات. هو باين عليه ان هو صحي، لسه مغير جلد من قريب. ده ذنب اهو اللي بيطلع منه السم. ولكن المميز في الفيديو ده انه بيشرح عن اكتر من بيئه، زي البيئه الجبليه او الشبه صخريه او كمان البيئه الزراعيه، لان كل بيئه ليها نظام بيئي كامل، وكل نظام بيضم انواع مختلفه من الكائنات. فانا من غير ما احرق كتير في مقدمه الفيديو ده، انا هسيبكم على طول تشوفوا الرحله. ودلوقتي احنا لسه واصلين الجبل، واللي هنعمله تاني ان احنا هنطلع الجبل فوق. طبعا هتبقى رحله شاقه شويه عشان نطلع فوق. بعد كده لما نطلع هندور يعني على الزواحف والحيوانات المختلفه على الجبل. دلوقتي انا نفسي بقى ضعيف قوي عشان الدنيا صيام برضو. احنا دلوقتي في نص الجبل ولسه هنكمل لفوق. دلوقتي اخيرا طلعنا على الجبل. طبعا احنا في جبل ابو النضر. اي حد عارف الجبل هيعرف من القصر اللي ورايا ده، او سواء من الجامع اللي شفتوه من شويه وانا طالع عليه، او سواء من تالت حاجه خزان الماء المهجور اللي احنا هنخش نستكشفه دلوقتي. ده ايه المنظر ده؟ ده خزان ميه مهجور من ايام عصر محمد علي. حتى شوفوا الحديد هنا متاكل ازاي. كنا اوقات بنيجي هنا نصطاد برص خشن الجلد، بس يا جماعه بصراحه الريحه مش حلوه. يلا بينا دلوقتي بعد ما شفنا الخزان وما لقيناش فيه اي حاجه، هنروح بقى للعمود الكهرباء اللي ورايا هناك ده. طبعا ناس كتير عارفه العمود ده عشان تحتيه صخور، 4 عواميد، كل عمود تحته صخور. هنحاول ان احنا نقلبهم كلهم عشان خاطر نلاقي اي كائن. يلا بينا نتمشى لهناك. طبعا بقى موضوع ان احنا نصور او نحاول ان احنا نصطاد في اخر فصل الشتاء فهو موضوع صعب جدا، لان ذوات الدم البارد زي ما انتم عارفين بيكونوا قليلين جدا في الوقت ده بسبب درجة الحرارة الباردة. ولكن احنا بنعمل ده كتجربة على امل ان احنا نلاقي حتى لو حاجات قليلة في الجبل ده كله. شايفين بقى يا جماعة الصدف ده؟ ده بقى صدف لكائنات بحرية عاشت من هنا من ملايين السنين. متخيلين الجبل ده كله كان بحر، كان تحت البحر. دلوقتي في حبة صخور ورايا قبل العمود. هنعمل ايه دلوقتي؟ ان احنا هنشيل الصخور دي على امل ان احنا نلاقي تحتها اي حشرات من فصليات او زواحف. يلا بينا. اول حاجة هنا مفيش حاجة. برضو مفيش حاجة. هنا برضو مفيش حاجة ولكن في رطوبة. هنا برضو يا جماعة مفيش حاجة. فهنروح على العمود بقى. شوفوا بقى ورايا 4 عواميد. هنحاول او ان احنا هنشوف كل عمود فيهم، هندور تحتيه في الصخور اللي تحتيه. مش في بس امل خشب، بس احنا مش محتاجينه في حاجه. شايفينه على ايدي اهو. ده يا جماعه امل الخشب اهو. ايه ده؟ انا شفت حاجه بتتحرك هنا. تعالي بصوا كده يا جماعه، دي سحليه دفانه. شايفين رجلها صغيره ازاي؟ شايفين ما بتستخدمش رجلها كتير عشان كده رجلها صغيره، ولكن هي على طول شوفوا البوز بتاعها، الخطم بتاعها بتستخدمه في ان هي تدفن نفسها تحت الرمل. وشوفوا الوانها ما شاء الله، شكلها جميل جدا. طبعا انا مش عايز امسكها من ديلها هنا عشان ما تقطعش ديلها. شكلها جميل قوي. دي في الغالب هنعوز ناكلها للتعبين اللي عندي في البيت. طبعا السحلية الدفانة هي من اشهر انواع السحالي في مصر كلها، وهي تعتبر اول صيد معانا النهارده واول زاحف معانا النهارده. طبعا الزواحف هتكون قليله لان احنا في الشتاء كده كده، بس هي زاحف شائع عشان كده الحمد لله عرفنا ان احنا نجيبها النهارده. هي كانت تحت الصخره الدفيه يعني. ملمسها ناعم جدا، وشوفوا حتى هي باين عليها لسه مغيره جلد جديد عشان كده جلدها شكله نضيف جدا ولامع، ويعني مش عايز اقول رطب بس يعني ايه، هو باين عليه ان هو صحي، لسه مغيره جلد من قريب اهو. هي بقى بتبقى هنا ليه؟ عشان خاطر اكيد بتتغذى على الحشرات اللي هنا. من الكائنات اللي موجوده هنا عناكب زي عنكبوت الأرملة السوداء الكاذبة، وبرص خشن الجلد منتشر جدا هنا، وبرضه ام 44 ومئوية الأرجل، وكمان العقارب منتشرة في المنطقة الجبلية اللي احنا فيها دي بالظبط. مفيش برضه حاجة هنا للأسف. اوه في عقرب يا جماعة.
شايفين يا جماعه، انا مش متفاجئ خالص ان انا لقيت عقرب هنا، لان في اوقات كنت بصطاد بالخمس ست عقارب في طلعه واحده. وشايفين هو بيحاول يحفر ازاي، وكمان رافع ديله مستعد للهجوم. طبعا ده عقرب بلطيم، وكمان عقرب سام عنده مجموعه من السموم العصبيه والدمويه والقلبيه والخلويه، ولكن غير مميت للبشر، ولكن ستيل سام وممكن يأذيك جامد وممكن يوديك المستشفى عادي، ممكن يموت طبعا في حالات قليله. بصوا بقى انا همسكه ازاي. ايوه، شايفين الحته اللي مسكوا منها؟ ده ذنب اهو اللي بيطلع منه السم من غدته السميه اللي هي قبل الذنب على طول. طبعا يا جماعه عقرب بلطيم بيكون لونه ايه، مصفر كده شويه. انا جبته لكم في الشمس اهو. طبعا العقارب كلها ليليه، وعقرب بلطيم بيبقى مختلف عن عقرب اسوان مثلا بان هو بيكون نفس اللون تقريبا، ولكن اغمق شويه وما عندوش العقله السوداء اللي هي قبل ذنبه. وشوفوا هو هنا اهو بكلباته هو بيقرصني، بس هي كلباته مش مؤذيه قوي ولا مؤلمه قوي ولا قويه زي الكابوريا مثلا او الكراب. بصوا في سائل اصفر هو على ذنبه، مش عارف هيبان في الكاميرا ولا لا. ده كده يا جماعه تاني صيد معانا، عقرب بلطيم. هو من فصيله من العقارب او من جنس بيضم عقارب زي مثلا عقرب ابو جنزير او عقرب باي كولر. والعقارب دي كلها مشتركه في ان هي سمها يعني بيكون مؤذي حبتين ثلاثه في نفس المجموعه الكيميائيه اللي بيكون منها السموم العصبيه والقلبيه والدمويه والخلويه. بيشملها الجنس ده كله من العقارب، ولكن باختلاف الدرجه من عقرب لعقرب. طيب احنا بعد ما لفينا 4 عواميد ما لقيناش غير الدفانه او السحليه دي وكمان العقرب، فاحنا دلوقتي هننقل مكاننا لموقع جميل جدا هيبهركم دلوقتي، وهنحاول ان احنا ندور على كائنات هناك، لان انا قبل كده هناك لقيت جحر انفد وكمان لقيت جلد التعابين خضيري كبير. شوفوا يا جماعه البيوت هنا متهالكه تماما، واخدين بالكم؟ البيوت دي تقريبا عمرها حوالي من 200 ل 300 سنه، فدلوقتي بعد ما كانت موطن للبشر بقت موطن للزواحف والحيوانات المختلفه. شايفين دي فخاره هي من صنع البشر اللي كانوا عايشين هنا. شايفين الصخره دي بقى، هي كبيره شويه ولكن احنا محتاجين ان احنا نرفعها. بسم الله. مفيش حاجه. عايز اقول لكم ان احنا ممكن نلاقي اثار هنا. واخيرا بعد تعب ومعاناه كتير شطبنا الجبل وما لقيناش غير عقرب وسحليه، وده متوقع لان احنا في فصل الشتاء. فاللي هنعمله بقى ان احنا هننتقل للمكان التاني ولكن في بيئه مختلفه تماما، وهي البيئه الزراعيه. ودلوقتي بقى احنا تاني يوم بعد ما خلصنا البيئه اللي هي في الجبال اللي في جبل ابو النضر. هو مش جبل يعني، هو عباره عن هضبه. دلوقتي يعني واضح من المكان اللي انا فيه والفيو والمناظر اللي انا فيها. ده هنا يا جماعه اول ما بدات يوتيوب كنت باخد العجله وباجي عند نفس المنطقه دي، المنطقه كبيره جدا يعني هي المحيطه بمدينه رشيد. فدي كانت الملعب بتاعي لمده اكتر من 3 سنين عشان استكشف فيها الطبيعه والبيئه الزراعيه بشكل خاص والحيوانات اللي بتعيش فيها. فيلا بينا نكمل جولتنا. طيب يا جماعه احنا دلوقتي وصلنا الكامب واتفاجئنا بالمنظر ده. في تقريبا كلبه لسه والده حالا. الكلاب يا عيني شايفين كام واحده ايه ده انا جنبك. 1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 جايين نصطاد كلاب احنا. شكلهم كيوت اوي بس لما بيكبروا مش هيبقوا كيوت كده. سامعين يا جماعه الصوت ده طائر المك او الكوكال السنغالي. وطبعا كان في طائر من شويه برضو اللي هو هازجه القصب او الهازجه السياحه لسه برضو عامله صوت من شويه. لو انتوا شايفين على الشمال هنا بحيرات، فالبيئه هنا يا جماعه رطبه تماما وملائمه ان احنا نلاقي كائنات كتير. في هنا تنوع بيولوجي اكتر من البيئه الجبليه زي ما انتوا شايفين يا جماعه. برضو هنا ده راتب المكان كله، سواء رواتب ميه ولا سواء كمان بحيرات، هتلاقي رطوبه في كل حته، ميه يعني تنوع يعني حيوانات، بالتالي هو ده اللي بتتميز بيه البيئه الزراعيه. بصوا كده يا جماعه هناك، مش عارف تاخدوا بالكم ولا لا بس في تعبان. انا هجري عليه مره واحده كده بحيث ايه الحقه قبل ما يهرب وقبل ما يخش اي زون. مسكته. كان هيعضني يا جماعه، والله كان هيعضني. الحمد لله ان هو ما عضنيش. هو اي نعم التعبان ده غير سام او معلش في الكلمه هو ضعيف السميه، بس مش معنى كده ان هو مش هيأذيني. التعبان ضعيف السميه ممكن يأذيني عادي بكل بساطه،
لان هو عنده سم في الاول والاخر. وبالذات ما شاء الله انا اول مره في حياتي امسك عينه بالحجم ده كله. شايفين يا جماعه؟ دي حته ابو السيور كانت طالعه تتشمس، الجو كان شتاء كتير، فهي طالعه دلوقتي تتشمس. وده اسهل تعبان تصطاده في الشتاء، ليه ترجمه الاسم العلمي للتعبان ده يعني العداء. انا هحاول امسكه من دماغه. هو فتح لي بقه اصلا. ايه ده؟ هو تعبان سريع جدا وكبير. عينه بالحجم ده سمها هيكون تركيزها عالي. هخليه كده على هنا الاول. التعبان ده عنده انياب في التلت الاخير من الفك. شايفين هو بيتلوى على ايدي ازاي؟ وشايفين اصلا النقوشات الجميله بتاعته ما شاء الله وسبحان الله. شكله جميل جدا. هو دلوقتي اهو ماسك على ايدي بقى عامل شبه الاسوره لان انا ماسكه من دماغه. شايفين المنظر؟ وسامعين برضو صوت اصوات الضفادع اللي هي في محيطه بالمكان هنا. هو في الغالب بيتغذى عليها وبيتغذى كمان على القوارض اللي هنا. هو زي ما قلت اسمه تعبان ابو السيور الزراعي او الغيطي. تعبان ابو السيور عندنا 4 انواع منه في مصر. الاربع انواع في منهم 3 بيعيشوا في بيئات غير زراعيه، منهم واحد موجود هنا قريب في ساحل شمال الدلتا ولكن في السبخات والاراضي الرمليه، يعني مثلا زي تعبان الهرسين او ابو السيور الرملي. وفي ابو السيور احمر الراس في حلايب وشلاتين، وفي ابو السيور احمر في مناطق صحراويه، وفي اخيرا اشهر نوع في مصر، اشهر تعبان بشكل عام، هو ابو السيور الزراعي او الغيطي. وده من اكبر الاحجام اللي ممكن تشوفوها، يعني حتى مش متوسط الحجم اللي ممكن تشوفه للتعبان ده هو الحجم ده، لا انا بتكلم ان ده من اكبرهم. شكله بالكامل اهو ما شاء الله تعبان جميل جدا ومميز بالالوان دي. عنده خطين هنا عشان كده اتسمى ابو السيور، ومن البطن لونه اصفر فاتح شويه. انا الصراحه مبسوط بالعينه دي، وبصراحه هخليها للكامب للناس اللي تيجي تتفرج يعني على التعبان ده، وبالذات العينه الكبيره دي. انتوا مش مصدقين ان انا فرحان قد ايه دلوقتي بسبب ان انا ماسك الحجم ده كله. وبصراحه انا محظوظ. ما اظنش مثلا في الصيف كنت هعرف امسك عينه زي دي، لان هم زي ما قلت لكم اسمهم او ترجمه اسمهم التعبان العداء او المتسابق، عشان كده بيكون سريع جدا. ايه ده ايه ده ايه ده؟ شايفين كله بالكامل اهو. وده اول صيد معانا في البيئه الزراعيه. وبكده يا جماعه نكون ختمنا فيديو النهارده او رحله صيد اللي هي كانت في اكتر من بيئه، البيئه الجبليه والبيئه الزراعيه. استنوا بقى الجزء الثاني او الفيديو الثاني، هنكمل فيه استكشاف البيئه الزراعيه، وكمان هنستكشف بيئه ثالثه غير البيئه الجبليه والبيئه الزراعيه. ولكن استنوا الفيديو الجاي عشان تعرفوا ايه البيئه الجايه.